بقول لك ايه يا واد، ما تجيب الريموت كده نتفرج على مهرجان السيما ده بتاع 22. بيقولوا مهرجان السينما. ده اللي هو بتاع بيمشوا فيه على الحمرا اتكهربت. يا عم انا عارف ان هي ريد اتكهربت، بس هي بيقول لك اي واحده بتلبس فستان احمر بتتكهرب على طول. هات الريموت يا عم، هات. بس عايز اقول لك السنه دي ما فيهوش كده ولا كده. حسين فهمي مظبطهم، قال لهم بصوا اللي هتيجي قلع حاجه هلسوعها على طول، مش هسمي عليها. يعني تعالى اتفرج بقى ونشوف كده في ايه. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ يا نهار ازرق! هو ده الريد كهربت؟ هو ده ايه؟ الحق ده ماشيين من غير ده اللي جنبها كمان ماشيه من غير. ايه ده الاتنين ماشيين من غير. وبيقول لك هو كده هو زعلهم. امال لو ما كانش زعلهم كان عمل ايه؟ هو المهرجان ده ما فيهوش رجاله؟ اصله ما فيش بدله هتمشي مع الجو ده. يعني هما ما فيش راجل هيمشي ببدله في وسط ايه ده دول محتاجين طرزان. هو لبس طرزان اللي يليق معاهم. ما هو هتلاقي طرزان طاير كده، استاذ طرزان بيجي طاير بلبسه، او الانسان البدائي بقى اللي هو كان بيلبس قطعه واحده. ده الحاجه الوحيده اللي تلاقيه ايه يا بنت انتوا؟ طب انتوا مش بردانين؟ يعني مش حاسين بالبرد؟ ده في حتى دور داير بيقول لك بتاع الاطفال دلوقتي، مش خايفين يلطش فيكم كده يفكركم اطفال باللي انتوا لابسينه ده؟ ما هو لبس اطفال اصلا. طب انتوا ما عداش عليكم قبل كده في الدراسات انه في اللي هو بتاع برد حرد شرد فقر؟ يعني الاربع فصول بتوع السنه ما عداش؟ يعني انتوا مش حاسين بساعه؟ طب ده انا بمشي بنص كم بحس انه لا الجو وحش. انتوا مش ماشيين بالكم، انتوا نسيتوا اصلا النص اللي فوق بتاع الكم واللي تحت الكم. طب هو مهرجان السينما ده المفروض بتاع ايه؟ مش المفروض ان هم اللي انا اعرفه عنه ان هم بيجيبوا شويه افلام يقعدوا كده يحطوهم جنب بعض ويشوفوا بقى اكتر فيلم يبقى عاجب الناس ياخد جايزه؟ هما بقى في وسط الافلام دي بيعملوا جايزه احلى ركبه؟ ما هو اكيد يعني نخليهم يروحوا بالفساتين دي بالمنظر ده، يبقى اكيد بيعملوا جايزه احلى ركبه، وبيطلعوه بعد كده يدوهم بدل مسابقه احلى فيلم يبقى مسابقه احلى ركبه. دي مين دي اروى؟ ايوه هي اروى جوده. دي داخله بملايه لف. ده عشان حسين فهمي نبه، يعني قال لك لازم تيجي متحشمه. بس هي زمان كانوا بيلبسوا ملايه لف على الحاجات، هي نسيت تلبس الحاجات. بص بوسي شلبي جايه عايزه بتقول لي حسين هي عايزه اتصور معاك اهي. ايه ده رفضها يا واد، قال لها لا مش هتصور معاكي باللي انت لابساه. مين دي بتقول لها جورجينا طواف. طب ايه اللي لابساه ده بقى؟ ده حسين هيظبطها هيلسوعها. حسين الحق يا واد، ده حسين قام يلف عليهم في المهرجان، ده مقعدهم في لجنه امتحان. بص بيلف عليهم واحده واحده يشوف فستانها، اللي فستانها مش بص بيمشيها. الحق احمد الفيشاوي جاي لوحده المره دي. كان كل سنه بيبوس مراته اللي هي عمر كمال خدها وسافر بقى. دلوقتي جاي يبوس ايده وشه وظهره. بص محي اسماعيل محي اسماعيل ده طالع يجري من المهرجان. الحق ده الامن بتاع المهرجان بيجري وراه، فكروا فيه مصيبه، اكيد في مصيبه. الحق ده بيجري عشان طبق الزلابيه.